Subscribe to the Tajweed UL Quran worldwide to learn Quran with Tajweed and Islamic education and contact us to join online classes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. برا بشبر راسري زا سبرزة برزة حاصاد بيش حصاد سير الصي لام سبر حصيلة صاد دال سبر صاد دال سبر ده قوف سبر قو صدق عين دال سبر عد دال سبر ده دال سبر ده عد ذا قوف دال سبر قد دال سبر ده را سبر را قدر كاف ذال سبر كذ ذال سبر ذا با سبر با كذب نون عين سبر نع عين سبر ع ميم سبر ما نعم يا سبر يا ظنون بيش ظنون بيش نو يظن يا سبر يا حاض بيش ضاد بيش ضو يحض جيم نون سبر جن نون سبرنا تادو سيرتين جنة ذال را سبر ذر را سبر را تادو سيرتين ذرة قاف واو بيش واو سبر و تادو سيرتين قوة كاف را سبر كر را سبر را تادو بيش تن كرة سين عين بيش سر عين سيرعي را تا سبر رد سرعي رد قاف دال سبر قد دال سبر ده ميم تا سبر مت قدمت كاف ذال سبر كذ ذال سبر ذا باتا سبر بت كذبت زا واو بيش زو واو سيروي جيم تا سبر جت زوجت سين جيم بيش سود جيم سيرجي را تا سبر رد سجرت فاجيم بيش فجيم سيرجي را تا سبر رد فجرت